سلام مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ يا ربي يلقاكم هذا الفيديو بخير وبصحه وبسلامه وباي حاجة زوينة كتمناوها. فيديو جديد ونهار جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الفيديو ديال المشتريات ديال هذا الشهر، التقضيه ديال هذا الشهر. فهنا اول حاجة خديت اتاي. هنا خديت غير 3 ديال الباكيات حيت مازال عندي من الشهر اللي فات. خديت هاد الماركة هذه زوينة. وهنا خديت هاد الباكيه ديال المايزينا ولا ديال النشا، هذه اللي صغيرة. خديت هاد الزبدة المارغرين الحلوة ولا المسمن، كما دائما انا كنديرها في المسمن كتورقو زوين صافي، ولا كنحتاجوها في الحلوة. وخديت هذه قرعه صغيرة ديال شامبوان، مازال عندي الاخرى ما تسالاتش صافي، خديت غير هذه اللي صغيرة. هنا خديت الضمات ديال البنه، خديت وحده بكري وجوج دجاج صافي، ودميمه ديال الزعفران. وخديت هاد القرعة صغيرة ديال نسكافي. وهنا خديت هاد الشكلاط ديال الحليب ديال الفطور، كناخذ غير هذه اللي صغيرة صافي. هنا خديت هاد الزبدة ديال الدهن، هذه ديال الفطور، اما كنحتاجوها هكا في الفطور ولا الحرشه، كنديرها في الحرشه كتجي زوينة صافي. قرعه ديال ال confiture، هذا ديال المشماش. وهذا الفرماج نيت الفطور، خديت هاد المرة هاد الماركة هادي صافي. هنا عندي هذا الصابون ديال المواعن، هذه القرعة الكبيرة، هذا زوين ممتاز صافي. وخديت هنايا 2 كيلو ديال التيد، هذا كنحتاجو على حسب الماكينة العادية ولا على حسب الا بغينا ندوزها كذا شي حاجة نصبنوها باليد صافي. بالنسبة للسكر خديت غير قلب واحد مازال عندي من الشهر اللي فات. وخديت سنيده 2 كيلو صافي، كنحتاجوها غير للقهوة اولا للعصير الا بغينا كدا نديرو شي حلوة ولا شي حاجة. داكشي علاش خديت غير 2 كيلو، مازال عندي شي حاجة من الشهر اللي فات تقريبا كيلو. وهنا بالنسبة للزيت خديت 5 يطرو، déjà حنا كنا خدينا 2 يطرو صافي، هنا 5 يطرو. وهنايا خديت الطعام. بالنسبة للطعام هنا خديت 4 كيلو تقريبا، كيدوز لينا شهر، الا احتاجنا شي حاجة كنكملوها. وخديت هذا الطاس الصغير معاهم ديال الحليب، هذا اللي كناخذو كل شهر صافي. وهادو هما المشتريات ديالي ديال هذا الشهر. دابا ان شاء الله غندوز باش نوجد معكم الغدا لهذا النهار. فغادي ندير طاجين ديال اللحم بالزبيب معسل، اولا انا غادي ما غنديروش في الطاجين، غنديرو في الكوكوط، ممكن نديروه في الطاجين. هنا خديت البصله، انا عندي غير الخضاريه، رديتها على البوطه وزدت معاها شوية ديال الزيت، ما كثرتش الزيت حيت عندي اللحم ميدم صافي. غادي نزيد اللحم معاها ونسد عليه باش يتقلى ليا. صيبت الثومه والقزبور والمعدنوس كانوا عندي في الفريغو جبدتهم صافي، غادي نزيدهم عليه حتى هما وغادي نخليه باش يتقلى ليا مزيان. انا ما شرملتوش من قبل، هذاك علاش غادي نخليه يتقلى مزيان حتى ياخذ ليا هذا ديال الثومه وديال القزبور والمعدنوس. غادي نزيد هنا التوابل، عندي شوية ديال الملحة، غنزيد شوية ديال البزار، شوية ديال سكينجبير، شوية ديال الخرقوم عرق، غادي نزيد الملون الغذائي صافي. وديروا ضويمات ديال الزعفران وديال البقري اولا الغلمي على حسب نتوما شنو اللي درتو صافي. غادي نحركهم مزيان وغادي نغطي عليه ونخليهم يتقلاو مزيان، عاد نرجع باش نروي صافي ونسد عليه ونخليه يطيب. بالنسبة للزبيب انا كنرقدو في الماء، كنغسلو مزيان وكنديرو في الماء باش كيتسلق صافي حتى كيتسلق ليا مزيان. يا كناخذ من المرقه وكنعسلو، كنحيد ليه داك الماء وندير ليه غير المرقه ونزيد عليه السكر والقرفه، اولا في نفس الماء اللي هو تسلق فيه كنزيد عليه القرفه والسكر صافي وكنخليه يتعسل. فبجوج هاد الطرق زوينين وكيجينا بنين وكيجي معسل مزيان صافي. انا غادي نروي على الطنجره ديالي صافي، وغادي نسد عليها ونعطيها الوقت الكافي باش يطيب ليا اللحم. صافي هنايا طاب اللحم، غادي نحطو ان شاء الله الغدا ديالنا. صافي انا غادي نحط اللحم، نزيد عليه المرقه ونزيد عليه الزبيب من الفوق. صافي وهكا كيكون الغدا ديالنا واجد. نقول لكم بالصحة والراحة نتوما غداكم. كنتمنى باش يعجبكم هذا الفيديو، درتو اليوم خفيف، ما بغيتش باش يجيني طويل بزاف. نقول لكم بالصحة غداكم، كنتمنى يعجبكم الفيديو، ومع السلامة ان شاء الله حتى الفيديو اخر. نخليكم تكملوا الفيديو حتى للنهاية.